شنو يعني لك الأخ؟ بهذا الزمان أستاذ؟ نعم. بهذا الزمان الأخ مصلحة صار مع الأسف. يعني ماكو أخ؟ اي مصلحة. ما موجود هذا السنة؟ موجود، مو موجود، بس لزوم. الأخ هو الأخ، هو العضيد، هو السند، أي هو الكل بالكل، يعني من بعد الله. والله هو سؤال يعني صعب انه واحد يجاوبه، بس الفكرة انه انا احب اخويا كلش كلش هواي. الله يحفظه. احسه هيجي قطعه يعني من روحك. من روحي، من نفسي، من كل شيء يعني. اخوي وتاج راسي ستار، اخ عزيز الله يحفظه. وقريب على القلب والله العظيم، وطبعا انا فخور به. الأخ هو السند الروحي، هو يعني التكية التي تتكئ عليها وقت فعلا. عندك هذا الأخ؟